التقيت بشخص اسمه بشار عوض، فطلب مني اني اروح اتطوع بالجيش. قال لي بدي انت متجوز ثلاث نسوان، قلت له نعم. فطلب مني اني اجيب وحده من نسواني انه مشان تجاهد بالنكاح. قال لي هذا يا ابني جهاد في سبيل الله، وانتم رايحين على الجنه، وهذول ما لهم حدا هون وما لهم نسوان ولا لهم حدا نهائيا هون. اتصلت انا على مرتي فاطمه، بقول لي فاطمه تعي في غرفه بنزرع بدنا نشطفها، بس لا تجيبي ابنك معك. قلت له ماشي. وانه بقول لي هلا بدك تشاركي بجهاد النكاح. قلت له كيف يعني؟ انا ما بعرف شو جهاد النكاح. قال لي يعني بدك تنامي مع عده اشخاص. سحبت حالي ومشيت، انا تركته. فوت علي ستة على الغرفة، طمش لي عيوني، ربط لي ايدي، ضربني كف وحطني على التخت. قال لي في قدامك موجود ستة، هلا بدي هدول كلهم بده يتجوزوا منك. شفتهم الستة. قال له حط ايدك، حط ايده. قال له قبلت، قال له قبلت. قال له يلا زوجتكم وكلتي على سنة الله ورسوله. وقروا الفاتحة ومارس معاي ساعتين. بعد الساعتين رجع كذلك الامر، جاب لي واحد. قال كل ساعتين جيب لي واحدة. قلت لها شو بك يا فاطمة، ليش هيك يعني، شو صاير معك؟ قلت له انت زلمة ما بتخاف من الله، وانا لو بعرف هذا الشيء بده يصير لو فيك كرامة ما جبت له. طلعت هيك على الحيط لقيت في علم. قلت له شو هذا؟ قام قال لي هذا تابع لجبهة النصرة، وأنا قائد كتيبة أسود التوحيد. بعد يومين ثلاثة اجيت لعنده، قلت له أنا موافقة إنك تكتب كتابك علي. وإذ بيقول لي فريال أنا بدي أحكي معك موضوع. قلت له شو هو الموضوع؟ قال أنت بدك تشتغلي معنا، بدي أكتب كتابك على واحد غيري وفي عدة أشخاص. جيت لعنده قلت له أنا موافقة وإني بدي أشتغل معك وهي. جاب شخص اسمه الشيخ إياد عويجان أبو نزير، زوجني إله. قال له هلا بس تتزوجها، بس تطلع من عندها أنت بتطلقها. طبعا طلب يمارس معي من الخلف وأنا ما رضيت. طلع إياد طلقني وطلع. ريحت نص ساعة، إجا شخص تاني. طبعا بعد ما غسلت وتحممت ولبست إجا شخص تاني، كمان كتب كتابه علي، كمان نفس الحركة. بعد نص ساعة قمت تحممت وساويت حالي، كمان رجع جاب لي شخص اسمه محمد حسين، كمان كتب كتابه علي بنفس الطريقة. كان شايفني جوزي وأنا طالعة من عنده. اجيت رحت على البيت، حسيت جوزي مزعوج متضايق، فيه شيء. قلت له فيصل شبك؟ قال لي انت شو كنت تساوي عند ابو دياب؟ قلت له والله بدي اشتغل انا مع ابو دياب. قال لي شو بدك تشتغلي؟ قلت له بجهاد النكاح.